أقوى صراعات تاريخ ما قبل الميلاد، تناحر فرعوني بابلي على المناطق الاستراتيجية وأهمها بلاد الشام، مواجهات إمبراطور الأرض الرابع وأحد أقوى فراعنة مصر القدامى، جنون العظمة والكبرياء، حروب يصعب إلى اليوم الجزم من المنتصر فيها، الحروب البابلية الفرعونية، الإمبراطورية البابلية الحديثة. في البداية حكم شمال بلاد ما بين النهرين العراق حاليا من قبل الإمبراطورية الآشورية، وذلك من 934 قبل الميلاد إلى 609 قبل الميلاد. نافس الآشوريون كلا من بابل ومصر الفرعونية على زعامة العالم القديم. امتدت الإمبراطورية الآشورية على شمال العراق، بسطت نفوذها على كامل بلاد الشام، وسيطرت على الجزء الشمالي لمصر والمعروف بالدلتا. قضى ذلك على التبادلات التجارية الأساسية بين مصر والشام. وبانتهاء الإمبراطورية الآشورية بعد سقوط عاصمتها نينوى في 612 قبل الميلاد على يد نبوبلاصر ملك بابل وكياكسريس ملك الماديين الفارسيين، تربعت الإمبراطورية البابلية على كامل عرش ما بين النهرين وسوريا. مصر وبابل في عهد نبوبلاصر البابلي. لاسترجاع الدلتا تحرك الفرعون باسمتيك الأول وشن هجومه على آشوري دلتا مصر، ظنا بأنه قد كسب ثقة البابليين بتشارك مصالحهم في القضاء على الخطر الآشوري. بعد انتصاره واصل تقدمه ولاحقهم في بلاد الشام لاسترجاع العلاقات التجارية معها. تمادى الفرعون باسمتيك الأول فأعد جيشه من جديد وتوجه إلى الفرات على أمل الاستيلاء على تركة الآشوريين هناك. ففي القانون الطبيعي حينها كانت السيطرة على سوريا الطبيعية، أي من العراق إلى فلسطين، هي مقود التحكم بمصير العالم القديم. وفي 606 قبل الميلاد استولى المصريون على مدينة كيموخو الواقعة على ضفة الفرات، المتحكمة بالطريق الاستراتيجي الرابط بين شمال سوريا وجنوبها. فأجبر الجيش المصري جنود الحامية البابلية على الخروج منها بعد عام فقط من استيلاء البابليين عليها. للوقوف في وجه الزحف الفرعوني عسكر جيش بابل بمدينة قرمة جنوب كركميش، واستولى على 3 مدن تقع على الضفة اليسرى لنهر الفرات. فسرعان ما تحركت مصر وأجبرت جيش بابل على الانسحاب من جنوب كركميش. أيقن نبوبلاصر وجوب إيقاف هيمنة المصريين المتزايدة، ولكن بسبب تردي وضعه الصحي كلف ابنه نبوخذ نصر الثاني بتولي زمام الأمور عوضا عنه وقيادة الجيش في وجه مطامع الفرعون. أصبحت الشام بذلك منطقة تناحر إمبراطوريتين، الفرعونية والبابلية، ولأن المكان لا يتسع لكلتيهما نشبت معركة كركميش كبداية لتحديد أي القوتين أجدر بالبقاء. معركة كركميش. تقع كركميش على نهر الفرات، كانت مقر قيادة الجيش المصري. عبر نبوخذ نصر الثاني بجيشه نهر الفرات إلى كركميش وكتبت الهزيمة الساحقة للمصريين. انتصر البابليون وفرضوا سيطرتهم على الجزء الأكبر من سوريا، فتراجعت مكانة مصر وقوتها في الشرق الأدنى القديم، أي الشرق الأوسط حاليا. ذاع صيت نبوخذ نصر الثاني وازداد شعوره بالعظمة، هابت جيشه وعتاده بقية الممالك، وعرفت بابل في عهده أوج ازدهارها وشهرتها. ورغم ذلك استمر المصريون القدامى في دعم محاولات التمرد على البابليين. وفي عام 601 وجه نبوخذ نصر الثاني أهدافه باتجاه بلاد حاتي باعتبار أهميتها الاقتصادية لهم، وكما فعل من قبلهم الآشوريين ظن ملك بابل أنه بالسيطرة على مصر أولا سيضمن عدم تحريضها لدويلات بلاد حاتي ضده. جهز جيشه واستعد لشن حملته على مصر، فتقابل الفرعون نخاوى الثاني وجها لوجه مع إمبراطور الأرض الرابع نبوخذ نصر الثاني. نشبت معركة ضروس تكبد على إثرها كلا الجيشين خسائر فادحة، ثم انتهت بهزيمة البابليين. الحرب البابلية اليهودية. وفي انتظار استرجاع الجيشين لقوتهما لجأت مصر لسياستها المعتادة في نشر الفتن في بلاد الشام، أي بلاد حاتي، وتحريض الدويلات السورية على التمرد ضد بابل. فكانت مملكة يهوذا أداة طيعة في يد المصريين.
حتى سبب تمردها المتكرر نشوب اضطرابات ومشاكل للبابليين في بلاد حاتي. فعاد نبوخذ نصر الثاني عازما السيطرة على مملكة يهوذا أي أورشليم، فشن عليها حملات عديدة، أولها منذ 598 قبل الميلاد حتى سقطت مملكة يهوذا على يد البابليين. ورغم تمرد أورشليم الجديد إلا أنها لم تستطع أن تهزم بابل وفرض عليها الحصار، وحتى تدخل فرعون مصر إبريس خفرع في 587 قبل الميلاد على رأس جيشه لمساعدة أورشليم لم يكن له جدوى وهزم هناك، بل وشدد البابليون الحصار على أورشليم حتى كانت من أكثر الفترات عذابا لليهود هناك. فدمر نبوخذ نصر الثاني هيكل سليمان وسبى عددا كبيرا من اليهود إلى بابل، وهو ما يعرف بالسبي البابلي. في 568 قبل الميلاد ذكرت بعض المصادر التاريخية أن نبوخذ نصر الثاني شن حملة أخرى على مصر في عهد الفرعون أحمس الثاني، فاستعانت مصر بالإغريق ولكنها هزمت مجددا. ويرى المؤرخون أن الدليل على ذلك هو صرف الفرعون أحمس الثاني نظره على بلاد حاتي وانحصار نفوذ مصر في تلك الفترة في غرب آسيا. المعارك المتتالية سببت وهنا لكلتا الإمبراطوريتين، فانشغلت مصر بأوضاعها المتردية، وأصيبت الشام بخمول اقتصادي بسبب ظهور الإغريق. أما الأخطر من ذلك كان تقدم الفرس الإخمينيين شيئا فشيئا، مشهرين أطماعهم في أرض العراق ومصر. مصر وبابل في عهد خلفاء نبوخذ نصر الثاني. لصد خطر دولة فارس كتبت فترة جديدة تميزت بسياسة أحمس الثاني السلمية، فقد عقد عدة تحالفات دفاعية مع الإغريق والليبيين والبابليين أنفسهم، وبذلك لم تشهد فترة حكم خلفاء نبوخذ نصر الثاني أي مواجهات مع مصر حتى عهد نبونئيد آخر ملوك الدولة البابلية الحديثة، حيث عرفت فترة حكمه حسن العلاقات مع فرعون مصر أحمس الثاني. خمود نيران العداوة البابلية المصرية لم يكن كافيا لصد الهجوم الفارسي على العراق، فعدم تدخل مصر لدعم حليفتها بابل كان خطوة هامة للفرس في التقدم نحو هدفها. سقطت بابل في 539 قبل الميلاد على يد كورش ملك الفرس الإخمينيين، ثم مصر من بعدها في 525 قبل الميلاد، ليبدأ بذلك قسم جديد في التاريخ. وأنت برأيك من انتصر في هذه الحرب؟ وهل أنت مع الرأي القائل أن الطرفان خسرا بعد أن أتاح الفرصة للفرس باحتلال بلدانهم؟